السلام عليكم الدراري، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. فيديو جديد اليوم غادي ندويو على المنتخب ولا على الماتش ديال المنتخب المغربي والمنتخب المالي. والله الا عارف كنتعطل باش نحط الفيديوهات، ولكن راكم عارفين مع الخدمة واحدة اخرى يلا كنتسولا باش كنصور الفيديو وكنمونطيه يدي بوحدي وكنسين الدري الاخر يصوب لي التصويره اللي غادي نحط مع الفيديو. يلا كيخصني واحد النهار ونص ولا يومين باش نكمل هادشي كامل. ولكن المهم الفيديو هو كيتحط فوقاش ما جا هو هذاك. اليوم كيف ما قلت لكم غادي ندويو على الماتش ديال البارح ديال مالي والمنتخب المغربي. غادي نشوف شنو وقع في ذاك الماتش، غادي نشوفوا المنتخب كيلعب، نشوفوا شنو وقع ذاك الماتش بالضبط، نهضروا شي شوية على ذاك الاداء اللي كان، نهضروا على الركراكي، نهضروا على اللعابه، نشوفوا تا مور الماتش شنو وقع. هادشي كامل غادي نشوفوا في هذا الفيديو هذا. تبع معايا الفيديو حتى الاخر ونبداو الفيديو. اول حاجة الدراري، ما عرفتش هاد الهضرة واش خصني نخليها حتى الاخر ولا نبدا بها الفيديو، ولكن كاينين بزاف ديال الهضرة كدور من المحيط ديال المنتخب اللي الركراكي استقلت الصباح هذا ولا تعفى من المهام ديالو كمدرب للمنتخب المغربي. وكاينه اخبار واحدة اخرى كتقول باللي المغرب غادي ترشح باش تنظم كاس افريقيا 2028. بان لي بحال اللي المغاربة صافي فقدوا الامل مور ما شافوا داك الاداء اللي كان في الماتش البارح. بان لي المغاربة ولا يعني اللي واقفين على المنتخبات الوطنية، يعني القجاع وداك يعني المكتب كامل، فقدوا الامل باش نديو هاد الكاس هادي هاد العام. يعني غادي يحاولوا باش انهم يستضيفوا واحد نسخه واحدة اخرى في عام ديال 2028. هاد الهضرة يلاه بانت، ما عرفتش واش بصح ولا لا، ولكن كاينه بصح هضره كدور من المحيط ديال هاد المكتب هذا ومن المحيط ديال الجامعة. هادشي اللي كاين. دابا غادي نبداو في الماتش. اول حاجة غادي نبداو بها هي التشكيلة الاساسية باش دخلنا في هاد المباراة هادي. بدينا بال11 الاولى اللي هما بونو، مزراوي، امرابط، اكرد، وناحي، دياز، الصيباري، الياميق، الكعبي والعيناوي وصلاح الدين. هاد التشكيلة هادي مختلفين جوج الاسماء على التشكيلة اللي لعبت المباراة الاولى. عندنا الكعبي بلاص الرحيمي، وعندنا الياميق بلاص مسينا ولا سايس اللي كانت تفرع في الماتش الاول. وصراحة ما كنتش كنتسنى باش ان الركراكي يدخل بنفس التشكيلة، حيتاش براسو قال باللي اللعب ديال مالي ما غاديش يكون بحال اللعب ديال جزر القمر، يعني اللعب ديالهم كيختلف. يعني normalement اي مدرب غادي يبدل لنا الخطة باش لعب الماتش الاول، غادي يدخل بخطه اللي هي مختلفة، غادي يدخل بخطه اللي هي جديدة، غادي يدخل اسماء اللي هما واحد اخرين. ولكن حتى لحد دابا، حتى لحد ما تحط هاد التشكيلة هادي، ما قدرنا نقولوا حتى شي حاجة. حتى بدا الماتش حنا نوينا الخير ونوينا باللي هاد اللعابه هادو اللي داخلين راهم غادي يقضيو الغرض، وهنا غادي يبدا الماتش. الماتش اللي بقينا تقريبا الشوط كامل الاول وحنا كنقلبوا على داك الكره الطويلة، كنحاولوا اننا نوصلوها للجهة ديال دياز، نخلقوا واحد التفوق عددي تما، نضربوا واحد ال centrage اللي غادي يدخل الكعبي باش يضربها بالراس، ولا نشوفوا الصيباري اللي كاين في الجهة الاخرى اللي مدخلينه اصلا غير باش يدير هاد المهمة هادي. حيت الا جينا باش نشوفوا التشكيلة باش خلينا نلعبوا راه غادي تبان لنا بحال اللي راه التشكيلة راه مقلوبة، يعني واحد التشكيلة راه ناقصه من واحد الجهة. الا جينا نشوفوا التشكيلة خصنا نشوفوها بحال هكا، يعني التشكيلة كانت هي هادي، كنا لاعبين ب4-1 4-1، كان دياز يعني كاين في اليمين، كاين العيناوي وأناحي لاعبين بجوج بهم في الوسط، وكان موراهم امرابط اللي بوحدو في 6، وكانوا خلاص 4 ديال ال défense والكعبي في ال neuf وبونو في الكور. المشكلة اللي كاينه في هذه الخطة هذه هي ان دياز كان كيقبطه. دياز واحد النوع ديال اللعابه اللي هو اصلا ما كيلعبش الشرطة، يعني كيعجبو يدخل في الوسط، كيعجبو يدخل لداخل. ونفس الشيء الصيباري، فاش كيكون عندنا واحد اللاعب اللي في واحد الجهة كيعجبو انه يدخل للوسط، كيخصنا في الجهة الاخرى نلعبوا واحد ال profil ديال اللعابه اللي كيكون كيلعب هو اصلا شرطه، كيعرف يلعب في ال couloir، كيعرف انه الا جا واحد ضد واحد دغيا دغيا يقلبو. دياز لعبنا في الجهة كان كيدخل للوسط، كيشوف في الجهة الاخرى ما كيلقاش الصيباري، حيت الصيباري واحد ال profil ديال اللعابه اللي كيعجبو انه يزيد ويتزاد مع ال neuf، يعني يدخل ال carreau 18 ويتزاد مع ال neuf و يضرب الكره الشيطه ولا حتى هو يطلع يضرب بالراس. المهم حتى هو كيكون زايد في ال carreau 18. هادشي كنا ضروري الا قبطه دياز، يا اما كنجيو كندخلو كنقلبوا على واحد ال centrage من هنا يطلع معنا مزراوي ولا يطلع المهم وناحي نلعبوا مع واحد الاندو اللي تعاودات بزاف هاد اللقطة هادي في ال mi-temps الاولى. يا اما يطلع معاه مزراوي ونضربوا واحد ال centrage، يا اما نلعبوا مع اوناحي واحد ال une-deux وندوزوها المزراوي يدير centrage، ولا ندوزوها لدياز اللي غادي يدخل وغادي يضرب واحد الكره، يعني يضرب البيت ولا يضرب الكور باش انه يحاول يماركي، ولا يقلب على اللعابه اللي داخلين اللي كيكونوا عندنا بثلاثه، اللي كيكون ديما عندنا الكعبي والعيناوي والصيباري بثلاثة بيهم في ال carré 18، كيقلبوا على الشيطه، كيقلبوا على واحد ال centrage، كيقلبوا على شي كره تضرب في شي لعاب وترجع ويضربها واحد فيهم. المهم هكا بقينا لاعبين ال mi-temps الاولى كامله، بقينا كنقلبوا على هادشي، كنحاولوا اننا نعطيو الكره للجهة اليمنية فين كاين اوناحي وفين كاين مزراوي وفين كاين حتى الكعبي، لا قدرنا اننا نعطيو له ويرد لنا la remise وتوصلنا لدياز. دياز ما لقاش الحل، خصنا نمشيو لعند اوناحي، اوناحي اللي كيديها لصلاح الدين وكيدير لنا واحد ال centrage واللي كتوصل للكعبي وكيضيع لنا. هنا في هذه اللقطة هذه هي اللقطة الوحيدة اللي جات لنا لصلاح الدين في هذه ال mi-temps هذه كامله، ما جات لنا حتى شي كره واحدة اخرى ليلو. هذه هي الكره بوحدها اللي ضربها، راه ما بنينا حتى شي كره mi-temps كامله. تخيل معايا mi-temps كامله، mi-temps كاملة وحنا لاعبين ما طلعنا بحتى شي كره، دقه دقه وطلعنا من اللور وحنا طالعين بها، وحاولنا اننا نبنيو يعني واحد الهجمة اللي هي تكون زوينه. مرة واحدة من الياميق اللي عطى كره زوينة لأوناحي، وناحي كيهز راسو باش انه يقلب على العيناوي اللي كان مزيان تما. كيف ما كتشوفوا في هذه اللقطة هذه راه الصيباري ما كاينش كاع في الشرطه، الصيباري carreau ماتش كامل هو ديما في وسط ال carreau 18. هنا كيجي العيناوي اللي كون عطى لصلاح الدين غادي يكون حسن، هو قلب انه يعطي واحد الكره اللي هي في العمق يعطيها الصيباري باش يدخل يدير واحد ال contrôle orienté ويدخل بها في وسط ال carreau 18، واللي ما عرفش يديرها ولا اللي عطالو العيناوي شي شوية ناقصه وكيديها له ال défenseur ديال مالي. بالنسبة لمالي في هذا الماتش هذا حاولت انها تدخل معنا بواحد الخطة ديال 4-4-2. كيف ما كتشوفوا كيطلعوا تقريبا ال bloc كامل شي شوية لقدام باش كيحاولوا انهم يديروا واحد الزيادة عددية. اللي بانت لكم في هذه اللقطة هي في هذه المساحة هذه عندنا جوج ديال اللعابه ضد واحد، في هذه المساحة هذه عندنا هي جوج ديال اللعابه ضد واحد، كانوا كيلعبوا في العمق بزاف. حتى في هذه المساحة هذه الا زاد طلع لنا هاد l'arrière gauche ديالو غادي يوليو عندنا جوج ضد جوج. ومالي كون كانت في هاد الماتش هادي عندهم غير des qualités techniques زوينين، كانوا انهم غادي يديروا لنا واحد الخطورة اللي هي كبيره، كانوا غادي يلعقونا ديال بصح. جاب الله راهم شي شوية تا هما في رجليهم ناقصين، بحال هاد اللقطة هادي اللي ضيعوها ومشات لهم من رجليهم دغيا دغيا. المهم بقينا لاعبين بهاد الخطة هادي، بقينا لاعبين بهاد الضرب الطويلة الله يجيب التيسير 45 دقيقة، واحد التلوث بصري اللي هو ما يمكنش. اقبح مباراة ولا اخنز مباراة شتي المنتخب المغربي، راه ما يمكنش، راه واحد الشوه وقعت في ال terrain ما يمكنش. ما يمكنش انت عندك واحد اللعابه اللي هما كبارين، كون كانوا عند شي منتخب واحد اخر راه ماشي يبقاو كيضربوك الطويلة بحال هكا، ما غاديش يبقاو كيقلبوا باش انهم يديوها لواحد الجهة ويضربوك centrage، راه غادي تلقى شي حوايج اللي هما بزاف. ولكن هادشي اللي كيبين الصراحة ما خصناش نلوموا اللعابه، حيتاش اللعابه الا جينا نشوفوا يعني الخطة اللي خاصهم يدخلوا بهم ولا الخطة اللي خاصهم يلعبوا بها كل واحد على حساب ال poste ديالو فين كيلعب في الاساس، خاصنا نشوف واحد الخطة بحال هادي. في الاصل داك اللعابه راهم مكونين باش يلعبوا فاش يلعبوا في هاد les postes هادو. انت دابا مخرج اللعابه من poste، راه الصيباري او راه في ال Champions League راه كيقلب فرقه، راه ديك النهارات فان دايك طيحوه على ركابه. يعني واحد المدرب اللي هو كارثي، ما كنتش باغي نقول هاد الهضرة هادي، ولكن مدرب اللي كارثي ما عنده حتى شي اضافه على اللعابه ديال المنتخب. كيف ما قلت لكم راه هاد الدراري هادو راه ما خصناش نلوموهم، حيتاش راه هذا هو البوسطات ديالهم، والركراكي كيجيو كيلعبوا في بوسطات وحده اخرين وكيبدا كيبغي يعطيهم داك الفكرة ديال ال centrer الله يجيب التيسير. هادو راه لعابه ديال ماشي centrer، هادو لعابه ديال الحكان ديال الكره، لعابه ديال خصهم مدرب اللي غادي يعطيهم الاضافة، وهما في وسط ال terrain غادي يعطيو داكشي اللي في جهدهم. ديال انت كمدرب كتطلق لعاب في وسط ال terrain وكتقول له صافي اخي قلب لي الجهة و centrer ليك، انت من اللي دخل الى طاحت حداك شي وحده شايطه ضربها بحال اللي جات في واحد. ودابا هذه الفكرة باش ملعبنا الركراكي مرة واحدة اللي تحققت في ال mi-temps الاولى كاملة، هي فين كان درنا واحد التفوق عددي في اليمن، درنا واحد التفوق عددي، لعبنا واحد ال une-deux بين ديازو. وناحي. دخل دياز ضرب الكره، وصلت لعند الصيباري، ضربه جابها في السما. حنا خطه كاملة بانينها باش غادي تجينا فرصة وحده في ال mi-temps الاولى، ضربه الصيباري جابها في السما. يعني هذا راه ماشي خطه وهذا ماشي لعب. بقينا لاعبين هكا حتى الدقيقة 45 فين كتجي اللقطة ديال البيت واللي غادي نشوفوها كاملين. بالنسبة لهاد اللقطة هذه ديال البيت، الا رجعنا من الاول وشفناها، هاد الكره هذه كانت اصلا غادي تضيع لدياز، ودياز اللي كنعطيه واحد التحية اللي هي كبيرة بالنسبة لي، احسن لاعب في المقابلة، حيت كيلعب بواحد النفس نفيسة ديال بصح، كيتقاتل مع اللعابه ديال مالي، وهو تقريبا بوحدو اللي كان مزيان في هاد ال mi-temps الاولى، من غير الا زدنا مع اوناحي ومزراوي وصافي، هادو هما اللعابه اللي كانوا. دياز لعب واحد الماتش اللي هو كبير في هاد الماتش هذا ولا في هاد اللقطة هذيك. هما 4-1، ما كناش مخالقين داك التفوق العددي. دياز قدر ان يبقى شاد الكره ديالو، عطاها الاوناحي، اوناحي اللي عكس من الماتش اللي فات ما شفناهش، ولا شفناه كيكحز الشرطة بزاف، يعني ما كيخليش داك ال couloir خاوي. ودياز بالخبرة ديالو لقى واحد المساحة اللي هي خاوية مور الظهر ديال المدافعين، يعني هو خلى اربعة ديال les défenseurs ولا اربعة ديال اللعابه اللي واقفين معاه، ولقى واحد المساحة اللي هي صغيرة ومشى وقف فيها. وهنا كيبان لك يعني دياز باللي راه واحد اللاعب اللي هو كبير، باللي راه مزيان، يعني الا لقى اللي يعاونو راه غادي يعطي بزاف للمنتخب. هنايا دخل وراه 1-1، قلت لكم راه دياز راه مزيان، قدر انه يقلب الاخر. ما عرفتش الصراحة داك اللقطة جاني بحال اللعاب ديال مالي راه بيلانتي، مشى بيديه وحاول انه يقيسها ولا يجرى معاه، وهكا خدينا البيلانتي الاول واللي ماركاه دياز. دابا ندوزو لل mi-temps الثانية، ال mi-temps الثانية اللي كانت كارثية. غادي نرجعوا لل coaching من دابا شوية ديال الركراكي، ولكن دابا غادي نشوفوا البيت اللي جا ديال مالي، نشوفوا حيتاش هي الحاجة اللي كانت في هاد ال mi-temps الثانية. غادي نشوفوا البيت اللي جا ديال مالي، تفرجوا معاه. المهم نعاودوا دابا اللقطة من الاول. كره قبطها مالي كتلعب مزيان، معمره الوسط ديالها، كتحاول انها تلقى شي طريقه باش تدوز، تلقى واحد الممر منين تدوز باش تدخل لل défense ولا تدخل للكور ديال المنتخب المغربي. كما كتشوفوا هنا حتى دابا راه حنا واقفين مزيان، شادين عليهم كلشي هو هذاك، يعني مالي مازال واحله ما لاقياش منين تدوز. غادي نكملوا l'action هنا الى remise، كره ساهله، كره ساهله. هنا غادي تبداو المشاكل. هنا هما جوج، عندنا اوناحي وعندنا الكعبي. هنا كيجي ال défenseur كيزيد المعلم ابرار تا هو الشريف، ها هو هنا ضربات فيه دازت السيلياميق، ضرب ال défenseur، بيت بيلانتي، بيلانتي عرفتي بيلانتي راه بيلانتي. عرفتي انت كستة يجي لك لهنا وتتعامل بهاد الطريقة هادي مع كره، مع واحد جاي باغي يعطي الكره لل neuf ديالو باش يدخل يماركي وتخليه بحال هكا شو كي واقف، انت ماشي اصلا قصد اللعاب، ماشيش الكره. ها هو شوف فين كيشوف اللعاب، ما كيشوفش كاع الكره. زيد حاجة واحدة اخرى، السي اكرد، ها هو السي اكرد واقف. normalement حنا في ال défense شنو كدير؟ ال défense خاصك واحد كيكون واقف مع ال neuf وواحد كيكون مغطي موراه، فهمتي؟ هذا تا السي اكرد راه هو شوف فين واقف، مخليه الاخر هو جالس كيتحرك مع هذا مزراوي. normalement فاش كنكحزو لهاد الجهة خصنا نجليسيو كاملين. مزراوي شوف فين راه، مزراوي هو بوحدو هو ليه كيجي كدوز لنا السيلياميق. شو على وقفه قالك ديال ال défenseur، ما عمرنا شفت شي défenseur واقف بالجنب. حتى جيت شفت لعند الياميق كيدور به، دار به مشى كيعطي له بيلانسي. حشومه، حشومه انت كاربعه ولا كخمسه يجي neuf ويدور بك. انا كنت كنلعب في الهواس، كنت كنلعب في الهواس، كنت كان قبل ما نلعب في الهواس كنا فاش كانوا كيعلمونا الكره، فاش كيعلموك الكره اول حاجة كيعلموك شنو هي انت ك défenseur، شنو هي الا مشات تدار بك اللعاب، الا كنتي قابط ال neuf ومشات تدار لك تلاك صافي مشيتي انت. une fois خاص الكره تجي لعند اللاعب هذاك اللي قدامك، خاصك توقف موراه. راه غير الا وقفتي غير موراه وبوانتيتي له هكا برجليك. فهمتي؟ نمشيو نقولوا شي فضيحة كحلة، الا درتي غير برجليك راه ما غاديش يدور لك، انت واقف جنب، شنو كتسناه منه يدير لك؟ راه كلاك، وراه هادي ماشي هي الكره الاولى، راه كره واحدة اخرى في الميطه الاولى في الجنب عاوتاني راه دار به. انا الا لقيت اللقطة انا غادي نحطها لكم، عاوتاني دار به. المشكلة شنو هي؟ المشكلة هي كل ما كانش مزراوي هنايا كان غادي ياخذ حمراء، كون خدا حمراء كنا غادي نلعبوا يمكن شي 25 دقيقة ب10. ومالي راه كلاونا، والله كون كان مالي عرفتي شي شوية اللعابه عندهم مزيانين، والله يبتا نخسروا الماتش ديال البارح، والله ما نربح. راه فضيحة كارثة مصيبة. دابا ندوزو للعابه نشوفوا اللعابه اللي خصنا ندويو عليهم، ولا ندويو على ال coaching ديال الركراكي هو الاول. الركراكي البارح ما حاول انه يبدل حتى شي لعبه، توصل الدقيقة 74 ولا 70. شنو خرج؟ دخل نصيري ودخل وخرج الكعبي، دخل الزلزولي وخرج اوناحي، دخل الخنوز وخرج دياز. اغبى تغييرات في التاريخ ديال كره القدم ديال المنتخب، اغبى تغييرات ممكن يوقعوا. راه بنادم كان جالس في القهوة كيقول لك بلي اوناحي ودياز ما خصوش يخرج، اوناحي ودياز ما خصهمش يخرجوا. هادو راه بنادم كان في القهوة عارف هادشي. انت السي الركراكي كاين في وسط ال terrain، واكل مزيان، ناعس مزيان، قاري، عندك ما نعرفت شنو، كتمشي تفرج اللعابه فين ما بغيتي، كتمشي ما كتخلي ما كدير. كيجي واحد في القهوة جالسين في القهوة مكونسومي قهوة اللي قلتي لنا شحال هادي باللي كاينين شي وحدين جالسين في القهوة ودايرين الكاسكيطات وكيبداو كيفهموا في كره. هذا راه حتى شي واحد، هذا واحد راه ما قاريش الكره، هذا راه كيتفرج بعينيه، عرف باللي راه اوناحي ودياز ما خصهمش يخرجوا. وانت العالم ديال الكره القدم ما عرفتيش هاد اللعبة هادي. السي الركراكي شنو بغى يدير لنا؟ علاش كيخلي لنا النصيري حتى هاد الدقيقة هادي عاد كيدخلو؟ الركراكي بغى يبين لنا في الماتش الاول باللي الرحيمي راه ضعيف، حيتاش عارفين الا دخل النصيري من الاول ديال الماتش ولا من اول ماتش راه حنا غادي نقولوا له راه النصيري راه ضعيف. خلاه ما لعبوش في الماتش الاول، دخل رحيمي، رحيمي بان فلكا، خرجو جلس تما ما عاود ضربه، دخلوا يمكن شي شوية ما نعرفتش واش في هذا الماتش هذا، ما عرفتش واش دخل ولا لا، دخل في هذا الماتش هذا حتى الدقيقة 82. الماتش الثاني شنو دار؟ الماتش الثاني خصو يدخل الكعبي، الكعبي يلعب titulaire وغادي يخلي نصيري banc de touche باش يبان الكعبي باللي راه حتى هو في الكا، وعاد يجي للماتش الثالث عاد غادي يدخل النصيري باش الشيء الا بنادم قال على النصيري شي حاجة غادي يقول لك راني لعبتهم جوج ديال les matchs، راني عطيتهم الفرصة ديالو وما داروا حتى شي حاجة. هذا هو المنطق باش كيفكر الركراكي، هادشي هو باش كيفكر الركراكي، هادشي اللي دار لنا الركراكي. دابا غادي ندوزو للعابه، غادي نشوفوا اللعابه اللي كانوا البارح في وسط ال terrain. بالنسبة ليا ثلاثة اللي كانوا يعني في الدين في وسط ال terrain اللي كانوا اللي ما جاوش، عندك الاكرد، الياميق ومرابط. نبداو باكرد، اكرد اللي نقص ال niveau ديالو بزاف. خي اكرد راه خصك تراجع راسك، ال niveau اللي راك به دابا هاد العام هذا مع المنتخب راه ماشي ال niveau اللي كنعرفوك، عارفينك عندك بزاف ديال الحوايج اللي قادر تعطيها للمنتخب، عارفين كي داير techniquement مزيان، خاصك تراجع راسك شي شوية وتحط رجليك شي شوية في الارض، حيتاش قويتي علينا في التصاور، كتبقى مقابل داك التصاور خاويين، ما عرفتش راك ممثل، راك لعاب كره ماشي ممثل اصاحبي، باش كل مرة تبقى كدير ليها هكا الشعر ديالك ولا تلقى ال tenue ديالك ولا تشوفي البلاصة فين محطوطة الكاميرا ولا فين دايرة الكاميرا تمشي قدامها تبدا تصور، غادي يخرجوا عليك داك البنات ديال الانستغرام اللي كيبداو كيلوحوك وداك التخربيق، داكشي راه كيجي بوحدو، ولكن الدور ديالك في وسط ال terrain راه خاصك تعطيه. الياميق حتى هو نفس الحاجة، الياميق الصراحة راه الا شوي ال niveau ديالو اللي كان في كاس العالم ما عرفت شنو وقع له في هاد النسخة هادي ديال كاس افريقيا، حيتاش نقص بزاف، ما كتحسش بداك الامان، واصلا هو واكرد ما بحال اللي ما كاينش داك ال connexion déjà بيناتهم، ما كاينش كاع ال connexion déjà بيناتهم، كتحسهم غير كل واحد شي في الشرق وشي في الغرب، وراه ال défense ال quatre و cinq راه خصهم ضروري يكونوا بيناتهم واحد، يكونوا دايرين بحال التوام، يكونوا بجوج بهم لاعبين بمانيطه وحده. باش كيعطيوك داك الامان في ال défense، كيكونوا يعني سميتو فاهمين بيناتهم. بالنسبة لامرابط، صراحة امرابط واحد اللاعب اللي هو غادي نكذب الا قلت لكم كبير، ولكن اخي راه خصك بركة عليك من المنتخب، خاصك تعطي لذاك الفرقة اتساع ولا ذاك المنتخب اتساع، خاصك تراجع راسك حيت راك كضرنا اكثر ما كتنفعنا. الا كنتي كتبغي الخير لهذا المنتخب هذا، راه خصك انت منك راسك تقول انا راه ما عنديش بلاصة في وسط المنتخب وتعطينا اتساع، حيت اخويا راك ما كتلعبش. انت الا كنا غادي ندخلوا باش نديفونسي وانت راك مزيان، كتدخل كتعاوننا القسيله، كديفونسي جوندي في وسط ال terrain، ولكن الا كنكونوا مهاجمين راك غير كتضيع لنا اللعب ديالنا، كتخسر لنا اللعب كامل. راه اي واحد من غير الكراكي راه ما غاديش يلعب السي امرابط في التشكيلة ديالو، ويقدر ما يعيطلوش كاع، حيت اخي امرابط راك كتخرج علينا، راه خصك تراجع راسك حتى نتايا، حتى داك ال niveau اللي عندك راه غريب، راه غريب. وزيد عليه حتى سميتو حتى الركراكي كيزيد كيكمل عليه كيفاش كيلعبوا. راه الركراكي ما خصوش يلعب امرابط في تشكيله بحال هكا. امرابط خصو مباريات ولا ماتشات بحال ديال كاس العالم فين الخصم كيجي كيبقى بارك علينا، كيخصنا نديفونسيو. امرابط واعر كيكون، باش نكونوا متفاهمين، امرابط كيكون واعر فاش كيكون المنتخب شي منتخب بارك علينا وعنده واحد ال zone صغيرة فين يديفونسي كيكون امرابط واعر. ولكن غير كتوسع ال terrain وكتبغي تعطيه يوسع لك اللعب وتعطيه يهجم لك وتعطيه يقبط الكره ويدفع للقدام، راه كيبان راه حتى الركراكي راه عنده دور في هادشي اللي كيوقع للمرابط، باش نكونوا متفاهمين. كيفاش كيلعبوا في ماشي في بلاصتو، وزيد عليها ما كيعطيهش شي واحد حداه يعاونو، حيتاش مرابط خصو ضروري واحد حداه يعاونو. على داك الشيء راه امرابط كيبان في داك المستوى، يعني حتى هو راه ما عندوش واحد، راه ماشي الغلط ديالو كامل، هو راه داك الشيء اللي عنده، انا كنحس به راه داك الشيء اللي عنده راه كيحطو في وسط ال terrain. امرابط راه قلبو يحطو معاك في ال terrain، ولكن الا بعدتيه وما خليتيش يدير داكشي اللي كيعرف يدير كيولي غير كيعجل. امرابط خصو zone صغيرة يديفونسي فيها، والقتيله والضرب والجرح واقع. امرابط يعجباك شي لعبه واحدة اخرى اخي امرابط راه كتعجب، راه ما عطاوكش اخي امرابط. ومن الاحسن زعما منك راسك. واصلا راه الا جينا نشوف قبل هذا الماتش هذا اللي لاعب، راه امرابط راه شي 4 د الماتشات ولا شي 6 د الماتشات راه ما داخلش كاع titulaire، ما لعبهمش كاع. تخيل ما لعب 6 ديال الماتشات وجاي للمنتخب المغربي رابع العالم، وغادي تجي وغادي تدخل في ال titulaire في 11 الاولى. امرابط هو قبل من هذا الماتش هذا ما لعبش واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة ديال les matchs كان مفروع فيهم، وجاي نيشان مدخلو ال tournoi يلعب فيها. حتى الكراكي راه عنده دور، حتى الكراكي راه عنده دور، الكراكي راه عنده دور فاش كيبانوا اللعابه في هذا المستوى. الركراكي راه الا كانوا اللعابه غادي يبانوا مزيانين راه منو، كانوا غادي يبانوا ضعافين راه منو. ما هادشي راه باين في الكره. هادو هما اللعابه اللي نقدروا ندويو عليهم. اخيرا غادي نشوفوا واحد اللقطة اللي كانت البارح في الماتش، نشوفوها كاملين. هاد اللقطة هنايا راه بان لي باللي الركراكي راه صافي كبر عليه الماتش، ما بقى عارف ما يدير، صافي كبر عليه الماتش. راه قلبوا لواحد الجهة الكاميرا، الجهة ديال ال banc de touche، كيبان لك باللي كلشي كيوري كلشي شنو يدير، وهي هكا راه ما صالحاش. راه كان كيخص واحد اللي يوقف في ال banc de touche ولا يوقف في داك ال carreau ديال ال banc de touche، هو اللي كيعطي اللعابه اللي كاينين لداخل شنو يدير. كاين باش توقفوا كاملين تما راه ما صالحاش، وكيبقى كل واحد كيعرف، كل واحد كيولي باغي يدير لعبو، فهمتي؟ يعني داكشي راه ما صالحش. هنايا الركراكي بان لي بلي كبر عليه الماتش ديال بصح وصافي. واحد اللقطة اللي خرجتني، جا الشيبي باغي يعطي حتى هو النصائح ديالو اللعابه اللي كاينين في وسط ال terrain. المهم كان كلشي كيعطي النصائح ديالو، هو يشوف فيه بن محمود ويدير له براسو بحال هكا، زعما ياسين انت راك ماشي ولد اوروبا، انت راك ما غاديش تعرف لهادو شنو تقول لهم شنو يدير. كنتمناو من الركراكي انه يعيد النظر في راسو، حيت راه تورق وبزاف ديال الجمهور اللي كانوا تايقين فيه ما بقاوش تايقين فيه، ولاو باغينو غير يغلط باش يدوروا ليلو. هادشي اللي كاين. كنتمناو الماتش الجاي يكون مزيان للمنتخب ونديروا واحد الماتش اللي زوين ونربحوا وندوزو حنا الاولى باش نبقاو في ال terrain ديالنا وما نتعذبوش بداك قوة السفريات بين المدن. هادشي اللي كاين. والمهم الخلاصة من هذا الفيديو هو الكراكي تورقسي، وحنا ما باغيينش الكاس يمشي لنا من البلاد ديالنا. حاول انك تراجع راسك. تنشوفوا في الفيديو الجاي. تشوف.